انا مجنون مو مثل المجانين، وعلى اخبال الوقت طول صفنتي. من شفت الوفا ينشال بالراس ذبيت العقل وبراسي شلته. انا مجنون مو مثل المجانين، وعلى اخبالي الوقت طول صفنتي. من شفت الوفا ينشال بالراس ذبيت العقل وبراسي شلته. عرفت من الجرح لو خاوى سكين بس تروح دم تنزف دمعته. وعرفت شلون كل ما غرزت بي هي فوق حلقة وتظل تكبر ضحكته. وصرت مثل الجروح وعاشرت موت، وحتى الموت ما خنته بعشرته. إذا خاويت يعني حسبني خاويت، إذا على ما يثر خوة تبعته. اللي صاحب هجرني ويوم ما راح أمانة بداخل ودع طعنته. جرح ضميته بيه وقلت له لا تطيب، خاطر لو رجع كل شيء على حد. لهسه البيت لابس لون الفراق، وحتى الباب دمعه بخدعته. اطلع عيوني مو من ثقل الدموع، اطلع عيوني تتنطر دمعته، تتنطر رجعته علي خلوها ذمه وقالوا انساه. ومجرد فكرت كان شلت ذمته، واذا ذمت برقبته قالوا الناس اذبح ذمته لخاطر رقبته. الله، صح لسانك. الله عليك يا احمد. طبعا اكيد قصيدة جميلة، واكيد احمد ذهبي مسرورين، وكان بدي اسمع قصيدة لكن ما سمعتنيها، طبعا الوقت ما سمح لنا. راح اقرا من عندها ايش كم بيت للمشاهدين، هي لاحمد الذهبي، لكن قصيدة احبها. يقول: تعال انطينا كلمة مبايعك صوت، ونفذلنا المطالب القليلة، الزم شاربك واحلف بالتراب على ان غاية المنصب نبيلة، واللي يخون الوعد والينكر الزاد نجيب ام الشهيد تلبسه شيله. ايه الك. ما دام استرسلت. ايه، اللي يخون الوعد واللي ينكر الزاد نجيب ام الشهيد تلبسه شيله. براس القايمة واول شرط هذا كون الطائفية طقها شيله، لا ترسم عراق بدون انبار، قضيتك هاي جدا مستحيلة. صح لسانك. اذا ترسم عراق براس مقطوع دبر لك رمح خاطر تشيله. الله عليك. اريد ام المحافظ وام الايتام يلبسن خام من نفس الفصيله. الله. اليتيمة براس عالي تفوت للسوق وعلاقتها ما ترجع ذليلة. ويا ريت هذا يصير، يعني نتمنى انه شوية حكومتنا تدير بالها على هاي الناس.